السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناخد في الفيديو ده إيه هي أعراض المرارة. نتكلم على أعراض المرارة بشكل عام، وأعراض حصى المرارة، وأعراض التهاب المرارة إذا كان حاد أو مزمن، وأمراض أخرى بتصيب المرارة. أنا دكتور حازم رجب، استشاري طب الأطفال. تابعوني. إيه هي أمراض المرارة؟ أعراض المرارة بتختلف على حسب نوع المرض اللي بيصيب المرارة، لكن الأشيع إن الشخص ده بيشتكي من ألم أعلى البطن في الناحية اليمنى أسفل القفص الصدري أو في منتصف البطن. أول مرض بقى هنتكلم عليه هي حصى المرارة. إيه هي أعراض حصى المرارة مرض حصوات المرارة ده أكتر مرض بيصيب المرارة، عبارة عن اتحاد الكوليسترول مع العصارة الصفراوية المتصلبة، وده هيكون لي في الآخر حصوات داخل المرارة. تخيلوا بقى إن معظم حالات حصوات المرارة الشخص ده ما بقاش عنده أي أعراض ظاهرة عليه. لما بقى الحصوات دي تتحرك من جوه تجويف المرارة وتنزل في أحد ممرات قنوات المرارة، هنا بقى هيبتدي الشخص ده يحس بالمغص والألم في المنطقة اليمنى دي. بس الألم بقى بتاعها بيبقى ألم شديد جدا في منطقة البطن زي ما قلنا، ممكن يكون ألم مستمر أو ألم متقطع بيجي على فترات. بيبقى بقى مكان الألم ده بين السرة بتاعة المريض والقفص الصدري في الناحية اليمنى. كمان ممكن الألم ده يسمع في الكتف اليمين بتاع المريض. الألم ده ممكن يقعد ساعة لساعتين مستمر، وممكن يجي للمريض كل سنة كل سنتين، مختلف يعني. تشك أكتر إن عندك حصوات للمرارة لما تاكل أكلة دهنية وبعدين يظهر ألم في المنطقة دي. طب هل في أي أعراض تانية لحصوات المرارة غير الوجع؟ ممكن يجي ترجيع، ممكن يجي غثيان، ممكن يجي فقدان للشهية، كمان ممكن يجيله حمى، ممكن يجيله رعشة، ممكن يجيله إن البول بتاعه يبقى غامق اللون شبه الشاي بالظبط، والبراز بتاعه أبيض فاتح خالص على غير العادة. ممكن يجيله حكة في الجلد أو عرق شديد جدا. كمان ممكن يجيله إصفرار في العين في البياض ده، أو ممكن يجيله إصفرار في الجلد. تعالى بقى ناخد المرض التاني اللي هو التهاب المرارة. أعراض التهاب المرارة تختلف على حسب نوع التهاب المرارة. في نوع التهاب المرارة اسمه الالتهاب الحاد، وفي الالتهاب المزمن. الالتهاب الحاد ده بيجي فجأة على غير توقع، تلاقي ألم شديد في المنطقة برضو اللي هي اليمنى أعلى البطن تحت القفص الصدري. أما بقى الالتهاب المزمن ده فبيجي على فترات بعيدة، يكون الشخص بين الفترات دي سليم مش بيحس بأي ألم. إيه هي أسباب التهاب المرارة؟ أول حاجة حصوات المرارة، ده أكتر سبب ممكن يسبب التهاب المرارة الحاد. كمان المرارة دي زي أي نسيج في الجسم ممكن يجيله التهاب بكتيري أو التهاب فيروسي يسبب العدوى ليها. كمان الناس اللي بتشرب كحوليات وخمور كتير عرضة إن يجي لهم التهاب المرارة ده. كمان بعض الأورام اللي ممكن تصيب المرارة ممكن تعمل التهاب حاد في المرارة. الألم بقى بتاع التهاب المرارة الحاد بيشبه بالظبط نفس الألم بتاع الحصوات بتاعة المرارة اللي احنا قلنا بين السرة والقفص الصدري، ممكن يسمع في لوح الكتف الأيمن. بس الألم بقى تخيلوا بتاع التهاب المرارة الحاد ده بيبقى أشد من الحصوات، ألم الحصوات كمان بيقعد فترة أطول، والذروة بتاعته بتوصل بعد بدء الألم بعد 15 دقيقة ل 60 دقيقة. احنا كدكاترة بنشخص التهاب المرارة عن طريق فحص معين، ان انا بحط ايدي تحت القفص الصدري عند الناحية اليمنى واضغط واقول للمريض خد نفس جامد، ولو لو المريض وقف النفس وحس بشكة مطرح ايد الطبيب يبقى هنا نشك ان الشخص ده عنده التهاب في المرارة. طب هل في اعراض تانية غير الالم نشك ان الشخص ده عنده التهاب في المرارة؟ اول حاجة عنده غثيان وترجيع. تاني حاجة هتلاقي الشخص ده عنده بعد الألم تيبس في عضلات البطن من الناحية اليمنى. إيه بقى التهاب المرارة المزمن؟ هو برضه التهاب في المرارة بس بيسبب ألم من نوع آخر في البطن. كمان بيختلف عن ألم المرارة الحاد إن هو بيبقى بسيط شوية عنه وما يكونش معاه لا حرارة ولا رعشة، إن هو بيجي على فترات متقطعة شوية والمريض يتحسن تيجي بعد كام يوم ولا كام أسبوع. طب إيه بقى الأمراض الأخرى اللي بتصيب المرارة؟ أول حاجة سرطان المرارة والعياذ بالله. سرطان المرارة ده مرض الحمد لله نادر الحدوث، لكن للأسف بيصعب تشخيصه على طول. مشكلته إن هو بيتشخص متأخر كمان في مراحل متأخرة من المرض. كمان للأسف الأعراض بتاعته بتشبه أعراض الشخص اللي عنده حصوات مرارة. تاني مرض اللي هو التهاب البنكرياس الناتج عن حصوات المرارة. كلنا عارفين ان البنكرياس بيبقى ليه قناه للانزيمات الهاضمه بتاعته مشتركه مع القناه بتاعه المراره.
فالاتنين بيفتحوا في فتحة معينة في الاثنى عشر. فلو في حصى في المرارة ونازلة في القنوات المرارية بتاعة المرارة هتسد ممر اللي جاي من البنكرياس، وده هيخلي السوائل بتاعة البنكرياس تتجمع داخل البنكرياس وما تصرفش، وتؤدي إلى التهاب حاد في البنكرياس. الالتهاب ده بيبقى حالة خطيرة جدا جدا جدا، تستلزم الذهاب إلى المستشفى فورا. أعراض بقى التهاب البنكرياس ده بيبقى ألم شديد جدا، بس في منطقة البطن العلوية على الناحية اليسرى، أو في الكتف الأيسر، أو ممكن يتنقل إلى الصدر. كمان المريض هيبقى عنده حمى شديدة جدا وقشعريرة شديدة جدا، وعنده غثيان وترجيع شديد جدا. كمان هيبقى عنده اصفرار في العين واصفرار في الجلد. يا ريت بقى لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل شير، وما تنساش تشترك في القناة. شكرا.